الحاج، راك شوينا هذا. بينما أنا أمشي في شوارع دراريا لحقتني appel. الو. الو، ايه. اسمع، انت ما تحشم؟ ما تقول كل شي راهي فارغه، ها؟ بصح صبري شوية، مازال ما أذنش المغرب. دبر راسك، حصلت بيا، راني نصفر. دوكا؟ لا لا، مور التراويح، دوكا. والله ما وقتك كاع. نظرت يمينا شمالا أبحث لك restaurant، oui. اسمع، انت وقيلا ما تحشمش، صح؟ دوك نبقى نعيط لك. يا صبري دقيقة، نحوس لك على les restaurants، كاش حاجة شابة نتهلا فيك. واش من restaurant شابه؟ شوف وراك، كاينه كازابيلا. لا غير صح. الحاج، كل شيء راهي تزغرت، دبر راسك. خويا، البحر الابيض المتوسط كاع راهو هنا. حضرت لي المحيط هنايا. المحيط الاطلسي هاوليك existe. البحر الاحمر. البحر الاحمر كيف كيف existe. الازرق كاين، الازرق. كاين bleu ciel. وهذا saumon عليه ما نقدروا نصوموا. اوه الحاج، شفت لنا هكذا. كروفات هذه خويا. هذه diamant حبيبي، هذا راه زجاج. هذه كروفات لابسه survêt. الحاج، ما كاش كيفاش طيب لنا هذه الحوته؟ موح حبيبنا وليدنا وصاحبنا وكلش، هو قال يجيب لي salade de poulpe، القرنيط خويا. هادو نشوفوا بهم الحاج. شوفي بهم l'estomac، الله يبارك، c'est bon، هاو الحق الصاحب بيبي. كرامك. كيما نقول لك un peu de tout خويا، espadon، la crevette، ال merlan rouget، يا خويا كونك سبع وكوني، هذا واش نقول لك. كون يسبع وناكل واش كاين في ال plat خويا لازم. Déguster حبيبي. Nice. بالك تنس. الحمد لله. تهلا فيك شيخ فريد، اه. مرحبا بك خويا موح، ومرحبا بها كازابيلا المغارة العجيبه. ايوا.